اسمع لها هاي النغمة شوية. راح تقول شنو هاي الكلاوات؟ شال رجله من البنزين والمحرك ظل يجوعر. شكو؟ اول شيء المحرك هذا التيربو، والصوت هذا مال انتي لاج. التيربو يحتاج وقت حتى يجمع ضغط هواء ويدزه للمحرك، وجماعة الرالي او الدرفت او حتى الدوسات ما يريدون تاخير، يردون التيربو 24 ساعة جامع بوست ومنتظرهم يدوسون. الحل هو نظام الانتي لاج. هذا النظام يشتغل فقط من تكون عايف الدوسة حتى يجمع لك بوست او ضغط هواء، واول ما تدوس البوست هذا يروح للمحرك وتحصل استجابة فورية. الموضوع يبدأ من التيربو، هذا مخطط بسيط. غاز الاكزوست يفر الطرف الاول من التيربو، والطرف الثاني يسحب هواء ويوديه للمحرك. الانتي لاج يكون بصمام يفتح من تشي رجلك من الدوسة، ياخذ هواء فريش يوديه للاكزوست قبل التيربو، وهنا يصير انفجار. هسه تقول لحظة شلون الهواء سوى انفجار؟ اقول لك انت ما دايس بنزين، يعني هواء قليل يدخل للمحرك، وهنا العقل يعطي بنزين هواي اكثر من الهواء حتى يبقى جزء منه ما محترق ويطلع للاكزوست. من طلع البنزين وراح للاكزوست لقى هواء باكسجين جاي من الصمام واجواء حارة، يعني اجواء مثالية مال انفجار. والانفجار هذا صار راح يفر التيربو بقوة، يعني هنا حصل الضغط قوي وهو المطلوب. ومن الدوس بنزين يطفى الانتي لاج، ما تحتاجه بعد. هذا يفيد جماعة الدرفت اكثر شيء حتى ما يفتح عليه التيربو فجأة ويفر السيارة. واكو طريقة ثانية تسوي من خلال البرمجة فقط، شارحها انا قبل. عيد الفيديو اذا ما افتهمت وخليني اطربك هسه.